شوفوا معنا الطريقة ديال la ligne، برونشينا البومبا، وحنا دابا غادي نحيدو هاد les filtres هذا باش ما يدوزناش التراب، خصنا نخرجو داك الوسخ ديال التراب. بعدا تشوفوا معنا les filtres، ها هما فيهم داك الحجر اللي تيصفي لينا الماء باش يكون الماء نقي. هما هادو les filtres ديالنا. تنحاولوا نحيدو هاد الكيسان ونعاودو نردو الكيسان خاويين. الفلتر الثاني تيكون فيه القطن من الداخل، وهذا يكون في الثاني. الفلتر الثالث تيكون فيه غير القطن باش يصفي الماء، باش نشوف الماء راه صافي. اذا هذا الاولاني هو اللي تيصفي لينا الماء مزيان، تيدخل هذاك التراب تيتحيد باش يتغسل، والاخراني فيهم هو اللي تيبين لينا الماء نقي. لاقاش اخرين فيهم داك الكاس مسدود ما تيبينليش شنو كاين، هذا تيبين لينا الماء داز نقي. هادو هما الكيسان ديالنا، وحنا دابا هذا غادي يبقى هكا. اذا عندنا كيسان حيدنا منهم دوك les filtres باش نطلقوا الماء يدوز لنا direct، باش ما يتكرسوناش هادو بالحمري من البومبا. الكاس الثالث هو تيبين لنا الماء نقي. كما تتشاهدوا معايا هذا هو اللي تيصفي الماء الاول ديال هذا، داك الحمري وداك الشيء كاع تيكون موسخ شي تيحاول ينقيه. الفلتر الثاني هو هذا، تنحيدوه من هنا باش يدوز الماء حتى نبيرجيو ونقيو هادشي مزيان. الفلتر الثالث هو هذا باش يبان لينا الماء راه داز لينا نقي فيديو. دابا تنقولوا بسم الله. صافي نحطهم لي بلاصتو داك الزلعه. نديرو هاد السطر هنا على حساب هذاك ال purgeur كنا هضرنا عليه، ما عندوش النحاس.